من منا يريد إذا قال يا رب يستجيب الله سبحانه وتعالى؟ إذا أردت أن تدعو الله سبحانه وتعالى وأردت من الله سبحانه وتعالى أن يستجيب، خذ هذه الوصفة. والله وأنا أقسم بالله يقينا أن الله سبحانه وتعالى سيستجيب لدعائك. يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، إلى أن قال الله عن هؤلاء من هم أولو الألباب: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ثم قالوا ربنا، عد معايا كم مرة قالوا ربنا؟ ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لو استشعرت ربنا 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 مباشرة، الآية اللي بعدها ماذا قال الله؟ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم